بحاجة فيها طلب وبحاجة تقدر تديرها بعد الخدمة. مع الوقت هذا المشروع الصغير ممكن يتحول لمصدر دخل أساسي. السوق ما كيرحمش، لكن اللي عنده أكثر من مصدر دخل كيصمد. الأصل السابع: الشبكة الاجتماعية الصحيحة. هذا الأصل ناس كثيرة ما كتحسبوش، لكنه من أقوى الأصول. الناس اللي كتحيط بيهم كيحددوا وين غادي توصل في الحياة. واحد صاحب في موقع مناسب، واحد علاقة مهنية صح، ممكن تغير مسار حياتك. خليك واعي من الناس اللي كتضيع معهم الوقت بلا فائدة، واستثمر في علاقات حقيقية مع ناس عندهم هدف وطموح. تلخيص: هذا هو الطريق الحقيقي للثروة في المغرب: مهارة عالية الدخل، صندوق الطوارئ، الذهب الفيزيائي OPCVM، المعرفة والتعلم المستمر، المشروع الجانبي، والشبكة الاجتماعية الصحيحة. المستقبل ديال عائلتك هو في القرارات اللي كدير اليوم. فكر فيها مزيان وبدا.